اللهم نسألك في بداية هذا العام صلاحا، وأوسطه فلاحا، وآخره نجاحا، وأسألك خير الدنيا وخير الآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وبرد العيش بعد الموت، ولذة النظر إلى وجهك الكريم، والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، أو أجهل أو أجهل، أو أعتدي أو يعتدى علي. الحمد لله الذي احتجب عن الأبصار فلا عين تراه. اللهم في بداية هذا العام تولنا برعايتك، واكلأنا بحفظك، وجد علينا بكرمك، وأفض علينا من رحمتك، وخذ بأيدينا إليك، ودلنا بك عليك، ولا نهلك وأنت الرجاء. اللهم لا نهلك وأنت الرجاء.